سلام الكبيدات، دايرين لاباس عليكم؟ احوالكم طيبة؟ نتمنىكم تكونوا بخير. وانتم غتشاهدوا معايا هذا الفيديو هذا في داري البنات. اليوم ما غنخرج ما والو، غنشارك معكم النهار ديالي كيفاش تيدوز في داري نهار السبت. هذا هو النهار ديالي بحال هكا تيدوز، غنشاركو معكم. غنبدا معكم البنات من الصباح حتى الغدا. ما نشاركش معكم الفطور، غنشارك معكم التخمال ديالي، ماشي حتى شي تخمال زعما، غير شوية. المهم الشغيل ديال الصباح ملي كتنوضي، هذا هو اللي غنشاركو معكم البنات. نضت الصباح صايبت الفطور لوليداتي، بنتي مشات للمدرسة. ايوا نضت البنات عجنت واحد الطرح ديال الخبز ما شاركتوش معكم، علقت واحد 4 الخبزات صيفتهم للفران ديال الزنقة البنات. ما تنبغيش نطيب في الدار انا الخبز، نبقى شاد ليا الوقت وهذا. كنعجن داك 4 الخبزات البنات راه كيديو ليا 4 ايام ولا هذا، حتى تنكون ثاني مرتاحة شوية ونعاود نعجن. ديك الساعة في وسط السيمانة كنطيب الخبز في الدار. اما دابا نهار السبت البنات ما كنطيبوش في الدار، كنعجن نهار السبت كنصيفطو للفران. ديك 4 الخبزات كما قلت لكم راه مزيانين، على حسب الا كانت السيدة جالسة ما كتخدم ما والو راه طيبوا في الدار. انا البنات تنعيا، نبقى ما حيلتي نطيب الخبز، ما حيلتي نطيب الغدا وهذا، كنعيا مع الخدمة. الله يحسن العون بنادم. حنا كنجلسوا داك النهار كنبغيو نرتاحوا فيه، واخا انا راه كنجلس ماشي غير السبت، كنجلس البنات حتى الحد، السبت والحد ما كنخدمش، كنجلس يومين في السيمانة. ايوا المهم ها نتوما دخلت لهاد الصاله بديتها معكم. كيجلسوا فيها بعض المرات، كتجلس فيها بنتي كتحفظ مرة كترونها، وديك الفريخه تما تنحطهم في الشرجم، نتفكرهم، سمعوا ليا تنتفكرهم مرة كنمسح ليهم داك الشريجم، تنخاف يطيحوا ليا فوق الطلامط، حيت الطلامط هانتوما كتشوفوا غير الا قستيهم غير بصبعك تيبان فيهم. هانتوما البنات ايوا هادشي اللي كاين شاركتو معكم في هاد الصاله هادي. على قد الحال الصاله زعما ديال السكن اقتصادي. هانتوما البنات هكا كتجي، هانتوما مني جمعتها حيدت داك الحويجات ديال راجلي كان حاطهم تما، مسحت داك الكوانات، مسحت الشرجم، مسحت ال rideau، نفضت داكشي كامل، نفضتو مسحتو، ضربت لها مسحه حيت نقية. انا راه ما كنديرش، ما عنديش زعما الوليدات يوسخوا ليا، وليداتي غير صغار، وليداتي سمحوا لي وليداتي كبروا شوية، الله يخلي لكم وليداتكم. الوليدات الصغار هما اللي كيوسخوا هذا، الوليدات تيكونوا كبار راه تيديروا عقلهم. ايوا هادشي اللي كاين البنات، انا شاركت معكم هاد الصاله، نخليكم مع الغدا ديالي ان شاء الله. هانتوما البنات مني ساليت الصاله ديالي جمعتها تهنيت منها بعدا. هانتوما غادي نشارك معكم الغدا ديالي اللي غندير اليوم، الغدا لوليداتي. هانتوما بسم الله، واخا الروينه واخا هذا ما غنساوش الغدا ضروري منه. هانتوما البنات غادي ندير واحد سميتو طويجين في الفران، غنديرو بالبيبي البنات. ها هما الطريفات ديال البيبي، ها هما غندير هادو بسم الله، وغادي نخوي عليهم هاد سميتو الزعفران، هو دايرة هنايا كويس ديال الماء، غادي نخويه هنا. وغندير البنات واحد المعلقة ديال مطيشه الحك، غير معلقه صغيرة، ها هي. وغندير شوية د الملحة البنات، الملحة على حسب كل واحد، على حسب الذوق بنادم يدير القياس ديال الملحة. هانتوما البنات غندير ليها شوية ديال البزار، سكنجبير، قرقوم، شوية التحميره. شوية ديال الثومه البنات، شوية ديال القزبر ومعدنوس، شوية ديال الحار الهريسه. هادو غادي نديرهم بحال هكا، غادي نخلط بيد ديال البنات باش ندخل هاد الشرموله للدجاج. هذا البيبي طريفه ديال البيبي تدخل ليهم الشرموله مزيان. هانتوما. ما نساوش قلت لكم الغدا ضروري اليوم كنجلس، اما انا راه ما كنطيبش البنات الغدا في الدار لوليداتي، ما كنكون خدامه بحال هكا. دابا هاد الطريفات غادي نديرهم في الطبيصيل هنا، وغادي نشرب الخضيره ديالي نتوما بحال هكا، نخليهم دابا في هاد الطبيصيل وغادي نشرب الخضرة البنات، نشل يدي. دابا غنجيبو الخضرة ها هي البنات، ها هي الخضرة البنات. كاين خيزو، البطاطا، البصيله، مطيشه، شوية الفلفله. الا بغيتو ديروا الفلفله ديروها، ما بغيتوش بلاش. هانتوما البنات نقطع البصيله بحال هكا، غدا راه غير نص بصله، ما درتش بزاف، اصلا وليداتي ما تيبغيوش ليا الخضرة بزاف. غير اليوم جالسة قلت نشارك معكم الغديوه ديالي اللي غندير ليهم. هما راه الغدا البنات ما كيتغداوش ليا وليداتي، انا مولفين السقاطه، السقاطه صافي ما تياكلوش، كيبقاو يقضيو وصافي. حتى الليل عاد كندير لهم مطيشه البنات، نقطعهم هكا دويورات. مطيشه البنات راه غالية، نتوما شوفوا مطيشه قداش ب10 دراهم، شفتوها قد البي، والله الا قد البي، بقاو نلعبوا بها البي. هانتوما دايرة حتى هاد سميتو البسباس، دايرة تيعجبني انا البسباس. ودابا غادي ناخذ الخضيره كاملة غنشرب منها هنا البنات بحال هكا. دابا نخلطها كاملة، غادي نلبس ليها كاملة ديك العطريه اللي دايرة. راه ما كنقويش العطريه بزاف البنات، غير شوية باش ياكلوا الوليدات داكشي ما يجيهمش حار وما يجيهمش عاوتاني قوة العطريه، وهذا ما كتجيش زوينة. بنادم يدير داكشي يجي بنين. راه كاين اللي سميتو الطياب ديالو كيجي بنين البنات، ماشي ضروري حيت العطريه ولا هذاك الشيء، راه كاين اللي كيديروا غير ديال الريجيم وكيجي واعر. هانتوما البنات هذا دابا ندير هذا شي طبيصيل، سمحوا لي نهز هاد الفلفلات نديرهم من الفوق، نحط الحيمات ونحطهم من الفوق. هانتوما البنات ومطيشه. المهم راه لبست ليها كامل داك العطريه كلها، لبستها الخضرة ديالي. دابا غادي نستفها بحال هكا. دايرة البنات غير شوية كما قلت لكم، راه الوليدات عندي انا ماشي وكالة. هانتوما دابا غنستف هاد الحيمات ديال بيبي هنايا بحال هكا. غادي ندير هاد المريقه اللي بقات فوق منهم. شوفوا البنات دابا نحط هاد الفلفلات فوق من هكا، راه العين اللي كتاكلها نزوقو باش ياكلوا لنا وليداتنا الخضيره، نزوقوا لهم الطويجين، تيبغيو هادشي ديال الفران يبغيوه، اما الا درتي لهم في الكوكوت وهذا ما يعجبهمش البنات. هانتوما نشل يدي، انا راه كل ساعة خصني نشل يدي، كل ساعة. هانتوما دابا غادي نديرو هاد الفليفله من الفوق ها هي، وغنديرو ليهم شوية ديال الزيت البلدي البنات، واخا غالي نديرو شوية وصافي ضروري. اللي ما عندهاش دير غير الرومي البنات، ماشي خا تسمعوني نقول لكم ضروري، راه ماشي ضروري. اللي ما عندهاش دير غير الرومي صافي، غادي الغرض صافي. وغادي ناخذ هاد بحال هكا البنات، كيجي الطويجين ديالي هانتوما شفتوا بحال هكا. دابا غنديروا ليه هاد الورق ديال الفران من الفوق. سمحوا لي نسيت ما درت الماء، غنديروا الماء البنات، نديروا الماء فاش يطيب بلا ما نبقاو كل مرة نطلعوا عليه. انا راه شاعله الفران قبيلة، شاعله الفران من التحت، ندير ليه القياس ديال الماء اللي غيطيب فيه صافي. دابا نغطيوه، هانتوما. ديروا ديال هذا من الفوق هذا. هانتوما نقطعوه. ديما نطيبو ميكلا جالسين نبقاو وليداتي انا مساكن كنطيب ليهم غير العشاء كما قلت لكم، الغدا غير كيقضيو. طيبوا ليهم غديوه زوينة ونجمعوا الروينه البنات. هانتوما حنا راه الخدمة في الدار والزنقه، العيالات الله يحسن عوانهم مساكن، والله الله يحسن العوان العيالات، الله يعاونهم البنات، الله يعاون كل وحده على ما حاجة. دابا البنات غادي نخشيه في الفران ونخليه حتى يطيب على خاطره ونشاركو معاكم ديك الساعة ملي يطيب ان شاء الله. ودابا غادي ندير واحد العصير اللي غادي ندير العصير اللي غادي نحطو معاه في الغدا. ضروري الدراري كيبغيو العصير نديروه. ها هو البنات دايرة هنايا الباربه البنات وخيزو، غادي نديرهم في الكوكوط نسلقهم ونعصر ليمونه البنات وندير واحد العصير لوليداتي. ضروري واخا الحال بارد ماشي مشكل، راه ضروري بنادم يدوز، اما يدير شلاضه اما يدير العصير اما يدير، المهم اللي كاين اللي متوفر عندكم. انا مع مشغولة ما مسالياش، غادي ندير غير العصير، ما غندير لا شلاضه لا والو، غندير لهم غير العصير صافي. مع هاد الروينه راه نتوما كتشوفوا من الصباح ملي كتجلسي وانتي كتجري نتوما البنات صافي. دابا غادي ندير الماء باش نسلق هاد الباربه وخيزو، غنحط عليهم هادو غادي نطيبهم دابا. ومن بعد البنات غادي نجيب ندير العصير ديال الليمون. ها هو غادي نعصر الليمون وغادي نخلطو مع هاد الباربه وخيزو ملي يطيب ان شاء الله. ايوا ديك الساعة ونرجع معكم نشوفوا الغدا ديالي ان شاء الله ملي يوجد. كما قلت لكم البنات، قلت لكم غيطيب الغدا ديالنا ان شاء الله وغنرجع معكم. ها هو طاب ويلي، ها نتوما تحمر على حقه وطريقه كما قلت لكم. وليداتي كيبغيو، ها نتوما كيبغيو يكون محمر مجمر، داكشي كيحماقوا عليه ديال الفران هو هذا. وها العصير اللي صايبت معكم البنات نشربوه. ووليداتي ما تيبغيوش العصير ديال الباربه البنات، تيبغيو غير العصير ديال الليمون هو هذا درتو ليهم. وانا والراجل غناخذو ديال الباربه. وهذا هو الغدا ديالنا، وهكا داز النهار ديالنا البنات. اليوم شاركت معكم، نتمنىكم تقبلوا علينا وديروا لنا j'aime والتعاليق زوينين وتابوناو معنا، وبسلامه عليكم.